لأمك حق لو علمت كبير كثيرك يا هذا لديه يسير فكم ليلة باتت بثقلك تشتكي لها من جوا أمنة وزفير وفي الوضع لو تدري علينا مشقة فمن غصص منها الفؤاد يطير وكم غسلت عنك الأذى وما حجرها إلا لديك سرير وتفديك مما تشتكيه بنفسها ومن ثديها شر لديك نمير وكم مرة جاءت وأعطتك قوتها خنوا وإشفاقا وأنت صغير وآل لأعمى القلب وهو بصير فدونك فارغب في عمي بدعائها فأنت لما تدعو إليها فقير فأنت لما تدعو إليه فقير
نعم.